بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بالسنة ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. هذا الختام العظيم بهذه المواعظ العظيمة من الله تبارك وتعالى لهذه السورة، سورة الحشر، ختام عظيم. في هذه السورة بدأ الله تبارك وتعالى ختام هذه السورة بهذه المواعظ أولا بنداء أهل الإيمان، فقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. يا أيها الذين آمنوا نداء من الله تبارك وتعالى لعباده الذين آمنوا. وصف الله تبارك وتعالى هم بأنهم الذين آمنوا، هذا فيه إشادة بهم، لأن الإيمان هو أشرف وأعلى الأعمال وأنفع عمل للإنسان ممكن أن يقوم به، أن يؤمن بالله تبارك وتعالى، ففي هذا الخير كله وفي هذا تجنيب الشر كله. الإيمان بالله تبارك وتعالى طريق السعادة والفوز. فيا أيها الذين آمنوا، هذا فيه إشادة وتذكير بهذا الوصف الذي أصبح وصف لهم، فإذا كان يصبح هذا الوصف وصف حقيقي لهم فهذا أمر عظيم جدا. وكذلك يا أيها الذين آمنوا، هذا في ندائهم بهذا الاسم العظيم، في كذلك تحميل لهم ليلتزموا خطة هذا الإيمان ومستلزمات هذا الإيمان. فإن من آمن بالله تبارك وتعالى وآمن باليوم الآخر وجب عليه أن يلتزم وأن يدخل في طريق الرب سبحانه وتعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، أعظم وصية. اتقوا الله، خافوا. التقوى هي الحماية. اتقيت الشيء بمعنى احتميت منه، كما تقول مثلا اتقيت المطر بمظلتي، أو اتقيت البرد بمعطفي. جعلت بيني وبين هذا الأمر الذي المخوف وقاية. الله سبحانه وتعالى يعذب ويؤاخذ بالذنب، ولا أحد يعذب كعذابه سبحانه وتعالى. والأمر بتقواه سبحانه وتعالى أن يخافه العبد، وأن يجعل بينه وبين غضبه وبين عقوبته حماية له، ولا يحتمي من غضب الله تبارك وتعالى ومن سخطه ومن عقوبته إلا بالإيمان به واتباع أمره واجتناب ما نهاه سبحانه وتعالى عنه. ولذلك قيل: التقوى أن تعمل بطاعة الله. لا تكون متقيا إلا إذا عملت بطاعة الله على نور من الله وأنت ترجو ثواب الله.
وكذلك أن تجتنب ما حرم الله تبارك وتعالى على نور من الله، تخاف عقوبة الله تبارك وتعالى. فالتقوى هي الدين كله، لا يكون الإنسان متقيا إلا إذا دان الدين كله، وهي غاية العبادة وغاية الطاعة وغاية التكليف. غاية التكليف أن يكون الإنسان متقيا، ولا يكون متقيا إلا إذا دخل في الدين كله، لأن ارتكاب جزء مما حرم الله تبارك وتعالى هو أن يعرض الإنسان نفسه للعقوبة. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يراه، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يراه. فيكون هنا معرض، الذنب يرهن يعني صاحبه، كل نفس بما كسبت رهينة، فيرتهن به ولا يخرج من جرائره إلا بالتوبة والرجوع إلى الله تبارك وتعالى والاستغفار، وأن يخرج من هذا الذنب، أو بما جعل الله تبارك وتعالى من الكفارات يعني فعل الطاعات. المهم أنه يعني الذنب لا يخرج الإنسان من جرائره إلا بأن ينقذه الله تبارك وتعالى، فلا يغفر الذنوب إلا الله سبحانه وتعالى. وكل من أذنب وعصى الله تبارك وتعالى ارتهن وأصبح في يعني تحت يعني المساءلة، وبالتالي العقوبة موجودة. فيجب هنا تقوى الله تبارك وتعالى. إذن لا بد أن يدخل العبد في الدين كله بأداء ما أمر الله تبارك وتعالى، بالانتهاء عما نهى الله عز وجل عنه، بمراقبة الله تبارك وتعالى في كل أمر. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. الله اسم، هذا الله لفظ الجلالة، وهو علم على ذات الرب تبارك وتعالى، ومعناه الإله، لأن الله هو الإله الحق سبحانه وتعالى. الله هو الإله، حذفت الهمزة التي في وسطه وأضغمت اللام في اللام فأصبحت الله، وذلك من كثرة الاستعمال. كل الأمم وكل الشعوب وكل الأجيال تعرف الرب تبارك وتعالى بهذا الاسم، فهو الإله الذي لا إله إلا هو، والذي لا ينبغي أن يسمى هذا الاسم إلا له، لأنه لا إله إلا هو سبحانه وتعالى. فهو الله على الحقيقة، وأما وهو الإله على الحقيقة، غيره إن سمي بالإله فكذب، كذب باطل، اسم على غير حقيقته. فالشمس كانت تسمى الإله، يسمونها الإلهة، وهي ليست إله، وإنما هي مخلوق. الله ربها سبحانه وتعالى هو خالقها، هو مدبرها جل وعلا. وهذه الأصنام التي يسمونها الآلهة يسموها آلهة وليست آلهة، وإنما هي أسماء أطلقوا عليها هذه الأسماء، وليست على الحقيقة آلهة. أشجار، أحجار، كواكب، نجوم، ملائكة، إنس، جن، كل ما عبد من دون الله تبارك وتعالى لا يستحق هذا الوصف. وقال الله: لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد. إنما هو الشأن والحال، لا يكون إلا إلها واحدا، والله هو الإله الواحد، لأنه خالق الخلق كله، مدبر الأمر كله، هو المتوكل بكل شيء، فهو الذي يستحق وحده أن يكون الإله، فلا إله إلا هو. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. أمر من الله تبارك وتعالى أن تنظر كل نفس فيما قدمته لغد، وذلك أن كل ما يفعله الإنسان هو يقدمه لأنه سيجده أمامه من خير وشر. كل فعل الإنسان صغيره وكبيره هو يقدمه لأنه سيجازى عليه، فهو مقدم ليوم الحساب. فإن كان خيرا فهو سيفرح به الفرح العظيم جدا، وإن كان شرا فسيسود وجهه عندما يلقاه. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا، هذا الذي قدمت، وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا، ويحذركم الله نفسه. فالله يخبر بأن كل نفس ستجد ما قدمت، ومعنى أنها قدمت عملت، ولكن الله يحصيه ثم يجابه كل إنسان بعمله الذي عمل، صغيره وكبيره. يقول المجرم:
يقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب، اللي هو كتاب أعمالهم الذي سطرت فيه هذه الأعمال، ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا في يوم القيامة الحساب ولا يظلم ربك أحد. فالله سبحانه وتعالى يأمر كل نفس بأن تنظر ما الذي قدمته للغد، ما الذي قدمته من الخير والشر. فإذا كان الإنسان قد قدم الخير سيفرح به وسيجازى على كل ذرة عملها من أعمال الخير، وإن كان قدم شرا فسيحزن له وسيبتئس به وسيتورط فيه، خلاص يرتهن به، كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين. ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله، إعادة لأمر التقوى وتأكيد له وترتيب أمر آخر. اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. تذكير بتقواه سبحانه وتعالى وتأكيد لهذا المعنى، معنى التقوى، لأن على التقوى صلاح الأمر كله. التقي هو الصالح، لأن من كان يخشى الله تبارك وتعالى ويخاف عقوبته ويختار العمل الذي ينجيه من عذابه سبحانه وتعالى فيأتمر الأوامر وينتهي النواهي، خلاص التقوى هي رأس الأمر كله. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. الخبرة هي العلم الدقيق، العلم بخفايا الأمور. وقال خبير بما تعملون يعني أنه عليم علما يعني بكل أسراركم، بكل دواخلكم، كل الذي تعملونه فإن الله خبير به، عليم علم تام به كيف كان ومتى كان، سواء كان هذا العمل عمل ظاهري يظهر على الجوارح أو عمل خفي يخفيه الإنسان في قلبه، سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. فالله عليم بذات الصدور سبحانه وتعالى، فكل ما يعمله الإنسان سواء كان عمل القلب وهو خفي أو عمل الجوارح الذي يظهر عليه، عمل اليدين، عمل العين، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، فإن الله خبير به سبحانه وتعالى. كل جارحة من جوارح الإنسان تكسب عمل الله سبحانه وتعالى عليم به. إن الله خبير بما تعملون، وهذا يعني تذكير بهذه الحقيقة التي هي أعظم واعظ، أعظم واعظ أن يعلم العبد أن ربه سبحانه وتعالى مطلع عليه وعليم بكل أعمال، كما قال تبارك وتعالى وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. كنا الله سبحانه وتعالى عليكم أيها الناس شهودا حاضرين، فالله حاضر سبحانه وتعالى إذ تفيضون فيه، يعني عند مباشرتك وعملك لهذا العمل فالله معك سبحانه وتعالى. الله مع قلبك في حركته، مع رجلك، مع قدمك، وين تذهب، أين تكون. لم تعلم أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض، ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كان ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسب. الله سبحانه وتعالى هذه صفته، هو القائم على كل نفس بما كسبت، فكل نفس تكسب من خير وشر فالله تبارك وتعالى قائم عليه، بمعنى أنه مطلع عليها سبحانه وتعالى، لا يخفى عليه شيء من أعمال خلقه جل وعلا. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وهذا هو الذي يصل بالإنسان إلى الإحسان، كما قال النبي صلوات الله وسلامه عليه لما سئل عن الإحسان قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
فمن عبد الله تبارك وتعالى وهو معتقد بأن الله مطلع عليه في كل أحواله، في ليله، في نهاره، في شهوده، حضوره، جهرته أمام الناس، في غيبته، في سره، لا شك أنه إذا قدر يعني مقام الله تبارك وتعالى استقام على أمر الله تبارك وتعالى. إذا علم أن الله رب السماوات والأرض الذي يأمر ليطاع ويؤاخذ بالذنب، إذا علم هذا وقدر هذا لا شك أنه يحسن عمله كله، لا يبقى عمل إلا ويحسنه. وقال النبي: فإن لم تكن تراه فإنه يراك. اعلم أن الله تبارك وتعالى يراك ويطلع عليك. ثم قال جل وعلا: ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. بيان من الله تبارك وتعالى نهي لعباده أن يكونوا كالذين نسوا الله، والذين نسوا الله هم الذين كفروا به وازدروا أمره وتركوه وخلفوه خلفهم ظهريا. فهؤلاء نسوه ليس نسيان يعني عن الذاكرة، وإنما إهمال وترك وتضييع. فأمر الرب تبارك وتعالى وشأنه وشأن مقامهم في هذه الدنيا، وأنهم خلقوا للعبادة، وأن هناك طريق لا بد أن يسلكوه، وأن هناك بعث بعد الموت، وهناك وقوف بين يديه وهناك حساب على هذا. نسوا هذا ولم يفعلوا لهذا ولم يشتغلوا لهذا الأمر، فنسوا الله، يعني أهملوا طريقه وأهملوا دينه ولم يعيروا اهتماما لهذا ولم يرفعوا رأسا بهذا. هذا شأن الكافر وشأن الفاسق والخارج عن طاعته. قال جل وعلا: فأنساهم أنفسهم. هذه عقوبة الله تبارك وتعالى لهم، أنساهم أنفسهم، أن يعملوا لها، أن يسعوا في فكاكها. فنسي نفسه فبدأ يسير فيما لا يفيده ولا ينفعه، فيما يورطه الورطة الكبرى، وهو أن يدخله النار وأن لا ينقذ نفسه منها، وأن يدخل الجنة وأن يفوز برضوان الله. فنسي نفسه ونسي أن يعمل لنفسه، فأصبح في عمله الدنيوي لاعب لاهي. فالدنيا بالنسبة إليهم هذه هي كده وشغله فيها وانشغاله بها لاعب ولهو، كما قال تبارك وتعالى: إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان. هذا نساه الكافر، نسي العذاب الشديد ونسي المغفرة من الله ورضوان، وبالتالي سيكون مآله العذاب الشديد، مآله العذاب الشديد، لأنه خلاص لها ولعب في هذه الدنيا مهما كان عمله جاد، يعني عمل الدنيا والعمل الجاد، لكنه في حقيقته له ولعب، لأنه لا ثمرة له. ما ثماره؟ ما الثمرة التي يعني نالها الكافر من كدحه وكده في الدنيا وجمعه لها وحرصه عليها وقيامه بها؟ ما لم تفيده شيئا. كل هذا أورده النار ولم يفز بجنة الله تبارك وتعالى، فبالتالي نسي نفسه ولم يعمل نفسه. والحياة الدنيا إنما هي يعني لعاعة، وقت قليل، متاع قليل، ثم بعد ذلك خلود في النار. فعاقبه الله تبارك وتعالى هذه العقوبة العظيمة، وهي أن أنساه نفسه، أن يسعى في فكاكها، أن يعمل لبقائها، أن يعمل للآخرة، أن يعمل للخلود والجنة، فنسي هذا. وهذا كل من نسي الله تبارك وتعالى عاقبه الله تبارك وتعالى هذه العقوبة، بل يبدأ بمجرد التحول، كما قال جل وعلا: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
فهذا الذي نسي الله سبحانه وتعالى هذا عاقبه الله تبارك وتعالى أشد عقوبة، وهي أن أنساه نفسه. لم يوفقه الله تبارك وتعالى إلى عبادته وطاعته، شهادة أن لا إله إلا الله محمد رسول الله، إلى أن يعمل لآخرته، ضاع عمره وضاعت حياته، ويأتي يوم القيامة قد ضيع كل شيء. خلاص، استمتع بما استمتع به في هذه الدنيا، وذهبت هذه المتعة، ولم يبقى إلا الأثر الذي ترتب على كفره وعناده ولهوه، وهو الخلود في النار عياذا بالله. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. أولئك المشار إليهم هنا الذين أنساهم الله أنفسهم هم الفاسقون. الفسق الخروج عن طاعة الله، الذين خرجوا عن طاعة الله تبارك وتعالى وخرجوا عن أمره وتركوا هذا الفاسق. هذا الفسق على الحقيقي، وهذا الذي عاقبه الله تبارك وتعالى بأن خلاه، تركه في فسقه وفي فجوره، ولم يذكره ما مآله ومعاده، فظل في حاله الذي كان فيه، كما قال الله في شأن الكفار: إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. هذا صنيع الله تبارك وتعالى بهم لما كفروا بالله تبارك وتعالى. ثم قال جل وعلا: لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أن هذا وهذا ليسوا سواء، ما هم متساويين في المآل والمصير والنهاية، لا، شتان بين هؤلاء وهؤلاء. أصحاب النار الذين هم أصحابها المصاحبون لها، ثم أصحاب النار كأنهم ملكوها أو صحبة أو أصحابها، لأنهم يكونون مصاحبين لها فلا يخرجون عنها. النار نار الآخرة، جهنم عياذا بالله، وسموا أصحابها لأنهم خالدون فيها. وأصحاب الجنة أهلها المصاحبون لها، الذين ورثهم الله تبارك وتعالى هذه الجنة، والمقيمون فيها إقامة دائمة لا تنتهي ولا تنقطع، عطاء غير ملذوذ من الله تبارك وتعالى. فأين هؤلاء وأين هؤلاء؟ فحال أهل النار عياذا بالله ليس كحال أهل الجنة. أهل النار إنما هم في عذاب دائم لا ينقطع، والنار نار الآخرة التي هي نار هذه الدنيا جزء من 70 جزءا منها، كما قال النبي: ناركم هذه جزء من 70 جزءا من نار الآخرة. فقالوا: يا رسول الله إن كانت لكافية؟ قال: ولكنها فضلت عليها ب69 جزءا. وهذه النار حصار وسجن دائم يسجن فيه أهلها عياذا بالله تبارك وتعالى منهم من حالهم، سجن دائم لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساق، وكلما استغاثوا أغيثوا بعذاب شديد، وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه، بئس الشراب وساءت مرتفقة. ويهانون فيها بكل أنواع الإهانة عياذا بالله، ولا يسمع دعاؤهم ولا صراخهم ولا استرحامهم ولا رجاؤهم، بل ما يسمع لهم بشيء. فلا أمل في أن يخرجوا مما دخلوه من النار، إذا دخلوها فلا يخرجوا منها، ولا أمل لهم في شيء، لا في شفاعة يشفع لهم، ولا في فدية تقبل منهم لو كان يملكون المال، ولا في كسر لهذا السجن، بل هي إنها عليهم مؤصدة مغلقة في عمد ممددة، والقائمون عليها غلاظ شداد لا يسمحون لأحد بأن يستريح لحظة. عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون، وكل ما فيها يأتي بالعذاب ويميت لو كان هناك موت، ولكنه لا يموت، ويأتيه الموت من كل مكان،
وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. ولا أمل عندهم في أن هذا سينتهي في وقت من الأوقات، ولو ملايين السنين. ما في أمل أنه له حد يحد. ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك قال إنكم ماكثون. قال إنكم ماكثون لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. فأهل النار ماكثون فيها مكثا لا ينقطع عياذا بالله. فإذا كان هذا حال أهل النار، أما حال أهل الجنة فإنهم في حبور وسرور ونعيم دائم، وشغلهم اللذات. لا عمل عندهم يعالجونه من الأعمال التي يعالجونها لحياتهم ولسرورهم وسعادتهم. لا يعالجون أمرا، لا يعالجون طعامهم ولا شرابهم ولا خياطة ثيابهم ولا بناء بيوتهم ولا رصف شوارعهم، لا، ولا زراعة ولا شيء. لا عمل يعالج، لا يعالج أحدا عملا في الجنة. كل ما يريد موجود حاضر. وإن اشتهى معالجة الأمر فإنه يكون على غير أمر الدنيا، كما جاء في الحديث أن رجلا يشتهي الزرع، فيقول له الله تبارك وتعالى يشتهي أن يزرع، يشتغل، يبدو أنه كان فلاحا في هذه الدنيا من أهل الإيمان، ولكنه يحب الزرع، فأراد أن يزرع يفلح، فقال له الله تبارك وتعالى ألست فيما تشتهي؟ ألست في الجنة فيما تشتهي؟ ماذا تريد؟ من أي شجر، من أي زراع، من أي ورود، من أي زهور، كل شيء. فقال بلى ولكني أحب الزرع. يشتهي أن يعالج، فيقال له ازرع، يعطى البذر ليزرع، فإذا ألقى البذر في تربة الجنة يقول النبي فسابق الطرف نماؤه واستواؤه. في لمحة البصر، في لمح البصر هذا الذي زرعه يكون قد نما واستوى، وصل إلى حده في لمح البصر. فلا علاج غير هذا الزراعة في الدنيا. لا بد أن يحفر التربة وأن يمهدها ويسمدها ويعتني فيها ويضع البذر وينتظر بعد ذلك حتى ينبت، ثم يعالج هذا الزرع، يمنع عنه الآفة ويمنع عنه ما يأكله من الزرع الطفيل الذي يقوم ويسقيه في المدة المعينة ويسقيه بحساب ويسمده ويظل يتعب في هذا حتى يأتي محصوله بعد ذلك، يكون قد شقي وتعب تعبا عظيما فيه. الجنة لا علاج، ما أحد يعالج شيء، لا يعالج أي عمل بتاتا، لا يعالج طعامه يأتي، ما يعالج أن يخرج أن يصعد إلى شجرة ليأتي بثمرتها، الثمرة موجودة، لا. وذللت قطوفها تذليلا، وذللت قطوفها تذليلا، متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان. الجنى الثمار، الجنتين جنتي المؤمن، دان من القطف، يأتي إلى مكانه، فلا شغل، كما قال تبارك وتعالى إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. شو الشغل؟ قال هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. هذا شغلهم، هذا شغل أهل الجنة، التلهي باللذات. كل ما عندهم لذة وسرور ونعيم ورضوان من الله تبارك وتعالى، وهم في ما يشتهون من كل شيء، وخلود فلا موت. فكيف حال هؤلاء؟ هذا حال أهل الجنة وهذا حال أهل النار عياذا بالله. فالله يقول لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. قدم أصحاب النار للموعظة لأن السياق سياق موعظة. قل اذكروا هذا، لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا منهم. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
صدق الله العظيم.